انا هروح اتفرج بس ومش هشتري حاجة يعني. طيب انا ممكن اروح اشتري الرواية دي بس وهاجي على طول. انا اكيد يعني مش هشتري كتب كتير، انا اصلا مش معايا مكان في الشنط. لا المرة دي بقى اكيد مش هشتري حاجة. يلا يا راجل بلا كدب بقى، بوشك ده كداب كدب الابل. يا اهلا وسهلا يا بوك سكواد. اللي شفتوه في اول الفيديو بيعبر عن معاناة حقيقية لأي قارئ، ودي حاجة بتحصل لي بشكل شخصي زي ما شفتوا، وبتخلي قائمة الكتب المفروض أقراها تفضل توسع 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 لحد ما هتلتهمني قريب إن شاء الله. المهم أنا قررت أستغل المعاناة دي وأعمل فيديو عن الكتب اللي اشتريتها في الفترة اللي فاتت، أو ما يسمى بالبوك هول. أول حاجة الكتب اللي اشتريتها من معرض قصر الثقافة للكتاب المخفض، المكان اللي بخلص فيه فلوسي كلها تقريبا. أول كتاب اشتريته من هناك أنبياء الله لأحمد بهجت، وده كتاب أنا اتكلمت عليه قبل كده في فيديو رمضان ريدز اللي ممكن تشوفوه من اللينك هنا. الكتاب ده أنا بدأت قراءته PDF، لكني أول ما شفته في المعرض جبته من غير تفكير لأني حبيت أسلوب الكاتب جدا، وكانت أول مرة أقرأ كتاب عن قصص الأنبياء من غير ما أوقف قراءة في النص أو أزهق. الجميل في الكتاب كمان هي تعليقات الكاتب على جوانب معينة في القصص وربطها بالواقع. أنا حاليا في الجزء الخاص بقصة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وقربت أخلصه وهقول لكم رأيي عنه بالتفصيل قريبا إن شاء الله. تاني كتاب هو أثقل من رضوى، مقاطع من سيرة ذاتية للرائعة رضوى عاشور. بعد ما قرأت لها ثلاثية غرناطة عندي استعداد أقرأ أي حاجة هي كتبتها، لأني حبيت القصة جدا واللغة العربية اللي بتستخدمها من أعذب ما قرأت. نروح لثالث كتاب هو فahrenheit 451 لراي برادبري، وهو ترشيح من آية، فطبعا جبته من غير تفكير يعني. الكتاب بيتكلم عن أسوأ مجتمع ممكن أعيش فيه، مجتمع بيحرق الكتب وبيعاقب اللي بيقتنيها أو يقرأها. ده كل اللي أعرفه عن الكتاب، وكان كفيل إنه يخليني أشتريه. بالمناسبة الكتاب اتعمل فيلم، بس مش هشوفه لما أقرأ الكتاب الأول. رابع كتاب هيكون أول تجربة ليا مع نجيب محفوظ. سمعت كلام كتير قوي عنه، بالناس بتقول عليه كاتب عظيم وناس بتقول عليه حاجات تانية مخالفة لكده، فقررت أقرأ له وأحكم بنفسي، وده كان ترشيح آية برضو عشان أبدأ بحاجة صغيرة وبسيطة يعني. آخر كتاب اشتريته من معرض قصر الثقافة هو أين نذهب يا بابا لجون لوي فورنيه. يا ريت أكون نطقت اسمه صح. مش عارفة اجيبها لكم ازاي، بس ده كان ترشيح آية برضو. الرواية دي انا مأجلاها لليالي الشتاء الكئيبة عشان المود يكتمل. نيجي لمجموعة تانية وهي الكتب اللي اشتريتها من مكتبة الكشك، وهم كتابين لدكتور أحمد خالد توفيق الله يرحمه. في الأصل أنا كنت رايحة أشتري أفراح المقبرة بس لأنها آخر رواية صدرت للدكتور، لكن لما شفت يوتوبيا حسيت كأنها بتندهلي، فكان لازم أجيبها. أفراح المقبرة كان أنيسي في السفر وكملته لما رجعت، مع أني كان نفسي يستمر معايا للأبد عشان ما حسش بإحساس الفقد اللي حسيته بعد ما خلصت الكتاب. بالنسبة ليوتوبيا فهي طبعا غنية عن التعريف، وأنا مش عارفة أنا إزاي ما قريتهاش لحد دلوقتي، بس أنا مأجلاها لنفس ليالي الشتاء الكئيبة مع أين نذهب يا بابا. كان المفروض بعد الكتب دي ما اشتريش كتب تاني، بس تفتكروا ده منعني؟ لا absolutely. رجعت من أمريكا بكتب برضو،
Club Modernity for Reluctant Christians, Trialogue, Jews, Christians and Muslims in Dialogue, Renewable, One Woman's Search for Simplicity, Faithfulness and Hope. دي كتب كانت متقدمة لنا من المنحة نفسها، لكن ده لا يعني إطلاقا إني ما اشتريتش كتب بنفسي. في واشنطن رحت مكتبة بتبيع كتب مستعملة وبالتالي أرخص من المكتبات التانية، واشتريت The Tragedy of King Lear لويليام شكسبير وفرانكنستاين لماري شالي. اللي خلاني اشتري فرانكنستاين هو اني اتفرجت على فيلم بيحكي قصة حياة ماري شالي وعجبتني شخصيتها جدا والأحداث اللي حصلت لها واللي ألهمت الرواية دي. كان ممكن اشتري كتب تانية من نفس المكتبة بس الاستعجال وحش. في فيلادلفيا رحت فرعين لبارنز نوبل، كنت مفكرة اني هشتري كذا كتاب من ضمنهم Children of Blood and Bone لتومي أريامي، بس في الحقيقة ما اشتريتش منهم حاجة لان زي ما انتوا عارفين احنا فقراء قوي قوي، فرجعت بخفاي حنين زي ما بيقول. لكن جري الهوست مام بتاعتي بلغ بيها اللطف انها جابت لي الكتاب هدية، وطبعا مش قادرة اقول لكم احساسي ساعتها كان عامل ازاي. الرواية دي كل الناس تتكلم عنها على Goodreads وعلى بوكتيوب كمان، والصراحة I fell in love with the cover. آخر كتاب اشتريته كان من واشنطن برضو. في الواقع الكتاب ده أنا سألت عليه في كل حتة عشان ألاقيه وبرضو ما كنتش لاقيه، فأول ما لقيته في أمازون جبته على طول. الكتاب ده بيحكي عن مجتمع ديستوبيان زي ما بيسموه، بتختصر فيه حياة مجموعة من البنات إنهم يخلفوا، بس ده كل المطلوب منهم. أنا ما أقدرش أسمي نفسي فيمينست، بس القصة جذبتني وأنا بدأت أقرأ فيها حاليا ومتحمسة جدا إن أشارككم رأيي فيها بعد ما أخلص. كده أكون شاركتكم كل الكتب اللي اشتريتها الفترة اللي فاتت، مع وعد إني مش هشتري كتب تاني. طيب هجيب بس ظل ريح لكارلوس زافون وبعدين مش هشتري كتب تاني. ثبات في الخلاط. قولولي ايه رأيكم في الكتب اللي اشتريتها، ولو عندكم اقتراحات لكتب ممكن اشتريها بعد كده يعني هستناها منكم في الكومنتس. كالعادة خليكم فاكرين keep your friends close and your books closer.